A few moments later. عندي بزاف ما طلقتش حتى اختفيت عن الوجود، وانتم في بالكم نقنق راه خوتي. لا لا لا، كما طلع وتهبط كيف نخلي 30 الف عبد. ما لحقناش نحتفلوا ب 30 الف مشترك، بصح شكرا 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 بزاف خوتي. En plus de ça خوتي، حبيت نقول لكم صحة رمضانكم، تعيدوا وتزيدوا، قصدي ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. درك انت لا صايم، باينة قاعد تتفرج في الفيديو انت جيعان. ماركي تاني حاجة خوتي، الفيديوهات اللي jamais طلعوا لي في حياتي طلعوا لي في رمضان، فيديوهات الماكلة. والفيديو تاع اليوم راح نحكيو فيها على فئة تفطر رمضان. يا جماعة، تقول لي او امير رانا في وقت الناس بكل تصوم. لا لا خوتي، راني قاعد نحكي sérieux. العباد هذو من شدة الذكاء قال لك حنا علاه نصوموا؟ حنا لازم درنا قانون وحدنا. خوتي، هادو الناس راهم حرفوا الدين وجايبين رمضان تحريشه من الاخر. حبيبنا يفطر ويصور بما فطر ويحط في الفيسبوك. الفئة هادي نستخسروا فيهم كلمة حيوانات، قاعدة تبارطاجي في حوايج حوايج زيها، بعد تقول نخبط جد. راني ندور في الفيسبوك، شوف شي يطلع لي خوتي. يا السلام عليكم من المانيا، مفطرين رمضان #en plus. خويا يرحم بابك قفل فمك. اللي موراها خوتي، اصبحنا واصبح الملك لله، وهز قارو في يدو. ما كفاش انه ارتكب معصية الافطار وزاد قال اصبحنا واصبح الملك لله، تقول قال بسم الله قبل ما يشرب خمر. نعتبروه قازوز. كاس شاي من الحدود الهولندية البلجيكية بما يرضي الله. خوتي بانوا لي غاملين، استغفر الله يا ربي. يكون جا عندك كلاشيكوف كون راني نحيت غاملين. انا اول فيديو نزل في يوتيوب، اقسم بالله، استغفر الله واتوب اليه. المهم يا خوتي، كان هذا هو الفيديو. abonnez la chaîne وخلونا نوصلوا 100 K اقرب وقت ممكن. دمتم في رعاية الله.